مرحبا بكم معايا في شيوات رمزية. اليوم غنعمل معاكم حلوى الدوازاتاي سهلة وسريعة وجد اقتصادية بمكونات بسيطة متوفرة في كل بيت. بقاو معايا تشوفوا مقادير وطريقة التحضير ديالها. عندي هنايا 3 الحبات من البيض، كنضيف في إناء 2 حبات من البيض، والحبة الثالثة كنضيف غير البياض، والصفر كنحتفظ به حتى الآخر وكندهن به الوجه د الحلوى. كنضيف على البيض رشة من الملح، وكنضيف كأس من سكر حبيبات، كنزيد عليهم كأس من زيت نباتي، وكيس من السكر المنسم بالفاني. كنخلط هاد المكونات مزيان بالطراب كهربائي او بالطراب اليدوي. انا غنخلط بهاد الباطوغ هذا، كنخلط هاد المكونات مزيان وكنضيف 2 معالق كبارين الجنجلان محمر. هاد الجنجلان حبيتو تخليوه هيدا صحيح، حبيتو دار مشوه. انا بهاد الباطوغ هذا غيتهرمش شويه ما يبقاش كامل صحيح. دابا غنبدا نضيف الدقيق. عندي هنايا الدقيق الابيض الخاص بالحلويات، وكنضيف كيس من خميره كيميائيه من فئه 100 غرام. كنجمع الخليط بهاد الدقيق هذا، غير كنجمع ما كنعجنش. كنضيف الدقيق شويه بشويه وانا كنجمع حتى كنتحصل العجينه تكون لينه وخفيفه. هذا هو القوام ديالها. كيف ما كتشوفوا العجينه باقا كتلتصق. دابا غنشكل العجينه بطريقه سهله. غنكور العجينه على شكل كويرات، من بعد كنضغط عليهم. كنعمل كويره بالحجم اللي حبيتو، نعملتهم متوسطين كنضغط عليهم بهذه الطريقه هذه. كنعملهم في الصينيه اللي دهنتها بقليل من الزيت. كنعمل كويرات متوسطين، هذا هو الحجم ديالهم، من بعد كنضغط عليهم. كنستمر بهذه الطريقه هذه حتى كنكمل هاد الكميه د العجينه اللي عندي كامله. من بعد كندهن الوجه د الحلوى بالصفار د البيض اللي احتفظت به. كنضيف له قطرات من الخل وقليل من القهوه السريعه الذوبان وملعقه كبيره من الحليب. كنطربهم مزيان، عاد كندهن الوجه د الحلوى وكنزوقها بالزنجلان. دابا ندخل الصينيه الفران اللي سخنته من قبل على درجه عاليه حتى كيسخن الفران. عاد كنقص درجه الحراره على 180 درجه وكندخل الحلوى. هذه هي الكميه اللي خرجت لي الحلوى. الحلوى من بعد ما طابت ها هي كيف جات. غنعملها في طبق تقديم وكيبقى هذا هو الشكل النهائي ديالها. حلوى سهله وسريعه واقتصاديه، كتجي هشيشه ومقرمشه في نفس الوقت. كنتمنى هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. خليتكم على خير، والى فيديو اخر مع شيوه اخرى في شيوات رمزيه.